فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن من قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن هذه الملة ستفترق على 73، 72 في النار وواحدة في الجنة، وهي الجماعة. ومن العجيب أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يذكر في الحديث الشريف اسما من أسماء الفرق الموجودة في هذا العصر، بل سمى الناجين منهم بالجماعة. ولهذا أقول: لا تفترقوا ولا تنتسبوا إلى أي فرقة من هذه الفرق، بل اعملوا بالقرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة، ولا تقلدوا بشخص ولو كان يسمى بإمام، فإنك لو قلدت أبا حنيفة لتركتم الأئمة الآخرين مع أنهم كانوا على الحق الصريح، فلربما تظنون أنهم على الخطأ، وهذا غير صحيح، فإنهم كانوا عاملين بالكتاب والسنة. ومن مضرات التقليد أن المقلدين لا يزالون يفترقون على الفرق والأحزاب، حتى أن الأحناف منقسمين فيما بينهم، فبعضهم يقلد أبا حنيفة، وبعضهم يقلد أبا يوسف، وبعضهم يتبع محمدا، وكل حزب بما لديهم فرحون. ومن الأسف أن الأحناف يسمون أبا يوسف إمام، مع أنه كان قاضيا رسميا يفتي حسب ما يشتهي أهل الحكومة ويظلم على من لم يتفق برأيه، حتى أن القاضي أبا يوسف قضى بجلد الإمام مالك رحمه الله تعالى بسبب أنه لم يتفق برأيه في مسألة الطلاق بالجبر، فإن القاضي أبا يوسف قضى بوقوع الطلاق بالجبر، وأفتى الإمام مالك رحمه الله تعالى بعدم وقوعه اتباعا بالقرآن الكريم. قال الله تعالى في سورة النحل رقم الآية 106: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، يعني أن من تكلم بكلمة الكفر في حالة الإكراه والجبر لا يكون كافرا، فإذا كان الكفر لا يقع عند الإكراه فكيف يمكن أن يقع الطلاق عند الإكراه؟ هذا قول فاسد، ولذا أقلد شخصا، بل أنا أقول: أنا لا وهابي ولا بابي، بل أنا مسلم علمي كتابي. أيها الأستاذ، عمن علمت القرآن والحديث؟ وهل أنت تقلد أستاذك أم لا؟ أنا أخذت العلم من العلماء الكثيرين، لكن لا أقلد أحدا منهم، بل أنا أفكر وأتدبر في قولهم وآخذ رأي من وافقه الكتاب والسنة. أيها الأستاذ، ما تقول في التقليد؟ هل المقلد على الهداية أم على الضلالة؟ مما أظن أن التقليد سبب للضلالة، ولا حاجة لأحد إلى التقليد في هذا الزمن، فإن القرآن والحديث مترجمان إلى جميع اللغات العالمية، فكل رجل يطالع الكتاب والسنة ويعمل بهما. أيها الأستاذ، إنك اتهمت الإمام أبا يوسف وهو عالم كبير وفقيه جليل. أنا ما قلت ذلك من عند نفسي، بل كل ذلك موجود في الكتب، ولا أظن القاضي أبا يوسف قاضيا متبرعا، بل كان قاضيا رسميا يفتي حسب ما يشتهي أهل الحكومة. أيها الأستاذ، هذا كذب وافتراء، هذا ليس بصحيح. أيها الأحباب والتلامذة، لا تلتفتوا إلى هذه الأقوال. انتهى الدرس اليوم، بارك الله فيكم. اسمعوا أيها الإخوان، هل أنتم طلاب؟ نحن طلاب والحمد لله. أين تدرس؟ نحن ندرس بإدارة حفظ القرآن ونحن التشاؤم بتجربة. ما شاء الله ما شاء الله، لكن لماذا تعترض على الأستاذ المعطل؟ فإن أستاذك لقد أخطأ خطأ فاحشا، حيث اتهم الإمام المجتهد القاضي أبا يوسف رحمه الله، مع أنه كان تقيا متورعا عالما بالكتاب والحديث،
وعملا بالسنة النبوية. مما يجب أن تطلع عليه أن أستاذنا لا يقلد أحدا ولا يكذب ولا يتهم أحدا، بل قوله حق صريح ولا يقول شيئا إلا من المراجع والكتب. هذا لا يمكن. قول أستاذكم خطأ فاحشة، إذا نتصل الآن بأستاذنا وهو يكشف عن أخطاء أستاذكم الفاحشة. نعم اتصل به، ادعوا أستاذكم في مجلسنا، نحن مستعدون الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المتصل؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أمان نويل. ما شاء الله. كيف أنت؟ ولماذا اتصلت في هذا الوقت؟ الحمد لله أنا مع السلامة. أيها الأستاذ الموقر، كنا في مجلس رجل يجري في مجلسه حوار علمي، ولكن وجدناه أنه يتهم القاضي أبا يوسف رحمه الله، وكذلك قال في التقليد ما لا يناسب. حاولنا أن نرد عليه ولكن ما اطمأن بقولنا. فالآن ماذا تريدون؟ نحب أن تأتي هنا وترد على أقواله الفاسدة ردا مسكتا. أنا مشغول في هذا الوقت وسأحضر هناك في وقت قريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله طيب. كيف أنتم؟ نحن مع السلامة والحمد لله. ما شاء الله، تشرفتم أنتم في هذا المجلس العلمي، بارك الله فيكم. نعم، ولكن أتيناكم لحاجة علمية لا بد أن يكشف عن حقيقتها. بلى، وما هي حاجتكم؟ أي سؤالكم؟ إنك قلت إن التقليد لأحد من العلماء المجتهدين ليس يجوز، بل المقلد يكون من أهل الفرق الضالة. نعم، أنا أعتقد والحمد لله أن التمسك بالقرآن والسنة يكفي للهداية، ولا حاجة لأحد إلى التقليد هذا، ولدي دلائل كثيرة على هذا الادعاء. وكيف قلت ذلك؟ وما هو دليلك عليه؟ نعم، أذكر لكم دليلا منها، ولا أقول شيء إلا وعندي ذلك دليل ومرجع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن هذه الملة ستفترق على 73، 72 في النار وواحدة منهم في الجنة. فهذا الحديث تدل واضحا على أن الاختلاط والاختلاف سبب للضلالة، والتقليد كذلك سبب للاختلاط، حيث يكون أحد منهم حنفيا والآخر شافعيا أو مالكيا أو حنبليا. أيها المهندس الموقر، هذا الاختلاف اختلاف فقهي في الفروعات فقط، وليس هذا اختلاف في الأصول والاعتقاد حتى يدخل تحت هذا الحديث النبوي الشريف. أيها العلماء المعتزلون، كل اختلاف وقع في الأمة يكون سببا للاختلاف، وكل ما كان سببا للاختلاف يدخل تحت هذا الحديث. أليس وقع الاختلاف في المسائل الفقهية بين الصحابة رضي الله عنهم كما وقع في مسألة الوضوء مما مسته النار؟ نعم، وقع كثير من الاختلافات، ولكن معنى لكن هل الصحابة رضي الله عنهم كانوا على الضلالة؟ لا، ما قلت ذلك، بل أقول كما قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله. واعتصموا جزاك الله. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أيها المهندس، اقرأ القرآن صحيحا. ولا تفرقوا. جزاك الله خيرا. أمر الله
المسلمين بالاتحاد ونهى عن التفرقة، وهذا لا يمكن إلا عندما نتمسك بالكتاب والسنة ونترك ما سواهما من الأقوال والأهواء. أيها المهندس، المراد بالتفرقة في هذه الآية الافتراق في الفروع والأصول، وليس المراد بالتفرقة الافتراق في الفروع، فإن الاختلاف في الفروع قد وقع بين الصحابة رضي الله عنهم. أيها المهندس الموقر، إنك اتهمت الإمام أبا يوسف رحمه الله تعالى حيث قلت إنه أمر بجلد الإمام مالك رحمه الله تعالى في مسألة صلاة الفطرة مع أنه لم يكن قاضيا حين ذاك. أنا ما اتهمت قاضي أبا يوسف، بل هي حقيقة صادقة، فإن القاضي أبا يوسف لو كان لم يأمر بجلد لكنه من أفراد الدولة العباسية، ولهذا يشارك في هذا الذنب أبا جعفر المنصور. لو كان هذا الاستدلال صحيحا لكنت شريكا في ذنوب أبيك كذلك، فإنك ابنه. سلم هذا؟ لا، كيف يمكن هذا؟ كيف أكون شريكا في ذنب ما ارتكبته؟ بل ارتكب أبي. فكيف اتهمت الإمام أبا يوسف رحمه الله تعالى بذنب لم يرتكبه هو؟ لا بل يا أيها المهندس، ما تقول في الكذب؟ الكذب إثم كبير، وجاء في الحديث الشهير عن صفوان بن سليم أنه قيل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكون المؤمن بخيلا؟ فقال نعم. فقيل له: أيكون المؤمن جبانا؟ فقال نعم. فقيل له: أيكون المؤمن كذابا؟ فقال لا. رواه الإمام مالك في الموطأ. خلاصة هذا الحديث أن المؤمن يفعل كل شيء لكن لا يكذب قط. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في موضع آخر: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا خاصم فجر، وإذا عاهد غدر. فالكذب من علامات النفاق، ولهذا لا يجوز لأحد من المؤمنين أن يكذب وإلا كان منافقا وفاسقا. فما هو رأيك في نفسك؟ أنت كذبت على الإمام أبي يوسف وقلت في التقرير قولا باطلا لا أصل له. لا أقصد هذا، ليس هذا مباحث علمية، إنكم جئتم للتدليل والتحقير والاستخبار، وهذا لا يجوز. أنا أوقركم فإنكم أنتم العلماء، ولكن من الأسف أنتم لا تستحقون الكرامة والتوقير، ولهذا أذهب من بينكم. أيها التلامذة والأحباء، كما شاهدتم الآن أن مثل هؤلاء الرجال الذين لم يأخذوا علما نافعا وليست لديهم فكرة صحيحة ينشرون آراءهم الفاسدة وأقوالهم الباطلة أمام الناس، ويسمونها أفكارا علمية وفكرة صحيحة، رغم أنهم في الجهالة والضلالة، كما ورد في الحديث النبوي الشريف: اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا من غير علم فضلوا وأضلوا. أيها الشيخ، فكيف نستفيد عن مثل هؤلاء الرجال وأفكارهم الفاسدة؟ نعم، هذا سؤال مهم جدا، والجواب عنه ألا نأخذ الدين وعلومه إلا عن العلماء المتبحرين الموثقين، ونجتنب كل الاجتناب عن أخذ العلم من الإنترنت، فإن شبكة الإنترنت مثل سلة المهملات يلقي فيها كل رجل ما عنده، سواء كانت فكرة صحيحة أو فاسدة. وخاصة يجب على الطلاب أن يجتهد في أخذ العلم مع خشية الله تعالى كل الاجتهاد، ويحصل على المهارة التامة في العلوم الدينية والشرعية، ويتبع السيرة النبوية وآثار الصحابة رضي الله عنهم أجمعين. نحن ونحصل على المهارة، نحن نجتهد ونحصل على المهارة، نحن نجتهد ونحصل على المهارة.